يا جماعة، عصير الطماطم بالطريقة دي بعد ما بيدخل الفرن بيبقى رهيب، وبجد بيفرق جدا في الطعم. تعالوا شوفوا هنعمل ايه. دول تقريبا كده 6 طماطميات كبار، ضربتهم في الكبة، يعني مش في الخلاط ان هما يبقوا ناعمين خالص، لا في الكبة كده. وحطيت عليهم طماطميتين متقطعين قطع صغيرة، عليهم معلقتين كبار من الجبنة الرومي او التركي مبشورين زي ما انتوا شايفين، معلقة صغيرة من السكر، معلقة صغيرة من الملح، معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، ومعلقة صغيرة من بودرة البصل، ونص معلقة صغيرة من بودرة الثوم. الكلام ده كله هنحط عليه زعتر، ولو بتحبي تحطي روزميري حطي روزميري. وهقلبه زي ما انتوا شايفينه كده. انا نسيت اهم حاجتين في العصير، بس ملحوقه هقولها لكم، مفيش يعني دقيقه كده وهقول لكم ايه اهم حاجه. يعني بجد مش عارفه انا نسيتهم ازاي. جبت صدور الفراخ طبعا مغسوله وكله تمام، وشرحتها بالشكل ده. هنا بقى افتكرت لازم تحطوا زيت يا جماعه، ماده دهنيه، ويفضل ان هي يكون زيت يعني. وبابريكا، البابريكا بتفرق جدا في الطعم، البابريكا اللي هي المدخنه دي. وقطعت الصدور بالطريقة دي وحطيتهم جنب بعض. هاخد الصوص ده وادخله جوه النغز اللي انا حطيتها في الفراخ، بقطع الطماطم ببشر الجبنة الرومي والزعتر والجمال ده كله. وشفت كمان ان انا لا، الاحسن ان انا ايه، الففهم لفة كده في العصير بتاعنا بالمنظر ده. وبكده تبقى جاهزة معايا ان انا ادخلها الفرن، بس انا حابة ان هي تبقى متغطية تماما بالعصير. هدخلها الفرن على درجة حرارة 200، وبعد ما احس كده ان هي بدأت تدخل في السوا، يعني بعد نص ساعة تقريبا، هطلعها واكمل النص التاني من الخطوات. طبعا عشان الصدور بتنشف بسرعة، فانا هطلع كل صدر كده والففه لفة علشان ما ينشفش مني. اخر واحد ده ما لفتوش لانه عليه عصير طماطم كتير، فقلت الدنيا تمام. وهسقيهم تاني كده بعصير الطماطم، واجيب بقى شوية جبن احطها على الوش. عندي جبنة موتزاريلا هحطها على الوش كده، وجبنة رومي برضو شوية كده هحط معلقتين من على الوش. تقدري برضو تحطي جبنة شيدر، الجبنة الموجودة عندك تقدري تحطيها. هاخد شوية من عصير الطماطم واحطهم على وش الجبنة علشان يبقى لونها محمر كده وحلو. لان خلاص هي تقريبا الفراخ استوت، يعني هتقعد ربع ساعة مسافة بس ما الجبنة تسيح وتاخد وش في الفرن. حطيت كمان رشة زعتر من على الوش، وده منظرها بعد ما طلعت. شايفين بتبقبق ازاي؟ رهيبة، والصوص رهيب اصلا. هقدمها مع رز ابيض وشوية بطاطس محمرة وطبق سلطة. تحفة جدا، رهيبة. مش محتاجة بقى طبق السلطة كخضار كفاية، مش محتاجة اي خضار في الفرن. الجبنة سايحة والدنيا ريحتها ما اقولكوش. تعالوا بقى نشوف استوت من جوه ولا لا. شايفين ما شاء الله؟ لا بجد، حتى قطع الطماطم دابت كده وكانت مسكرة ورهيبة. لازم تجربوا الفراخ بالطريقة دي يا جماعة. وقد ايه سهلة، احنا عملنا حاجة؟ ما عملناش اي حاجة. يلا بقى ما تنسوش اللايك والشير. الف هنا وشفا، ومع السلامة.